بسم الله الرحمن الرحيم. أسعد الله أوقاتكم أعزائي متابعي قناة الريم التعليمية. معكم المعلمة ريم عرابي في درس جديد من سلسلة الحروف الأبجدية العربية. قبل أن نبدأ أرجو من جميع المتابعين دعم القناة والاشتراك بها، ولا تنسوا تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. أهلا وسهلا فيكم بدرس جديد من دروس اللغة العربية، وهو درس الكتابة لحرف الثاء. طبعا في درس سابق من حرف الثاء تعلمنا حرف الثاء بالحركات القصيرة، وأيضا تعلمنا حرف الثاء مع المد: ثا، ثو، ثي. اليوم سنتعلم في هذا الدرس طريقة كتابة حرف الثاء. لنرى هذا هو حرف الثاء. لاحظوا هنا حرف الثاء لديه 3 نقاط. حرف الثاء لاحظوا معي يشبه حرف الباء وحرف التاء. حرف الباء تحته نقطة، حرف التاء نقطتان فوق الحرف، بينما لاحظوا حرف الثاء نفس طريقة كتابة حرف الباء والتاء، ولكن الاختلاف بالنقاط. فوق حرف الثاء 3 نقاط. لنبدأ الآن بطريقة كتابة حرف الثاء، نفس الطريقة لحرف الباء والتاء، ولكن الاختلاف بالنقاط. لنبدأ بكتابة حرف الثاء، بيكون بهذا الشكل. من أعلى السطر قليلا يأتي على السطر، ثم بخط باتجاه اليسار على السطر، ثم نصعد إلى الأعلى. نضع 3 نقاط بهذا الشكل فوق الحرف، وفوق الحرف فتحة بشكل مائل من الأعلى إلى الأسفل. الآن حرف الثاء مع الضمة، أيضا من أعلى السطر إلى السطر، نمشي باتجاه اليسار ونصعد إلى الأعلى قليلا. نضع 3 نقاط، وفوق الحرف ضمة. لاحظوا الضمة دائرة صغيرة، ثم ننزل إلى الأسفل بهذا الشكل. ثو. الآن حرف الثاء مع الكسرة، من أعلى السطر إلى السطر باتجاه اليسار، ثم إلى الأعلى قليلا. نضع 3 نقاط وكسرة تحت الحرف من الأعلى إلى الأسفل بشكل مائل. في. الآن حرف الثاء مع السكون، من الأعلى إلى الأسفل على السطر باتجاه اليسار، ثم إلى الأعلى. نضع 3 نقاط فوق الحرف، ونضع السكون فوق الحرف، دائرة صغيرة. ث، ث، ثو، ثي، ث. الآن طريقة كتابة شكل حرف الثاء: في أول الكلمة، في وسط الكلمة، في آخر الكلمة متصل، وفي آخر الكلمة منفصل. لنرى حرف الثاء في أول الكلمة بهذا الشكل، من الأسفل إلى من الأعلى إلى الأسفل اتجاه اليسار بهذا الشكل، دون أن نصعد به إلى الأعلى. نضع 3 نقاط، يمسك بحرف بعده بهذا الشكل. هذا شكل حرف الثاء في أول الكلمة. الآن طريقة كتابة حرف الثاء في وسط الكلمة: نمشي على السطر، ثم نصعد من الأسفل إلى الأعلى، نعود من نفس الخط
إلى الأسفل باتجاه اليسار بهذا الشكل دون أن نصعد بالحرف إلى الأعلى، ثم نضع 3 نقاط. لاحظوا حرف الثاء هنا في وسط الكلمة بين حرفين. الآن حرف الثاء في آخر الكلمة متصل. نمشي على السطر باتجاه اليسار، ثم من الأسفل إلى الأعلى نعود من نفس الخط ونمشي على السطر باتجاه اليسار، ثم نصعد إلى الأعلى قليلا. نضع 3 نقاط. لاحظوا هنا حرف الثاء في آخر الكلمة متصل. الآن حرف الثاء طبعا في آخر الكلمة منفصل كما تعلمناه سابقا، من الأعلى إلى الأسفل، ثم باتجاه اليسار على السطر، ثم نصعد قليلا إلى الأعلى ونضع 3 نقاط. أعزائي المتابعين، بحب أذكركم قبل ما نبدأ بكتابة حرف الثاء مع المد بأنه بأسفل الفيديو رابط في تدريبات القراءة والكتابة. طبعا نبدأ بأول شيء بتدريبات القراءة ثم الكتابة. طبعا بعد أن نتعلم في الجزء الأول والجزء الثاني قراءة حرف الثاء من كلمات وجمل وصور إلى آخره. الآن طريقة كتابة حرف الثاء مع المد. مع المد بالألف. لاحظوا حرف الثاء في أول الكلمة من الأعلى إلى الأسفل باتجاه اليسار، ثم نصعد إلى الأعلى بحرف المد الألف بهذا الشكل إلى الأعلى. نضع 3 نقاط فوق حرف الثاء. الآن حرف الثاء مع المد بالواو. أيضا حرف الثاء في أول الكلمة من الأعلى إلى الأسفل باتجاه اليسار، ثم نكتب حرف الواو إلى الأعلى بشكل دائري بهذا الشكل. نضع 3 نقاط. طبعا بحرف الثاء مع المد بالألف نضع فتحة بشكل مائل. الآن ثو نضع ضمة فوق حرف الثاء، دائرة صغيرة بهذا الشكل. ثو. الآن في ثاء في أول الكلمة من الأعلى إلى الأسفل، ثم باتجاه اليسار، ثم نصعد إلى الأعلى لكتابة حرف الياء، ثم نعود من نفس الخط وباتجاه اليسار أيضا. نضع 3 نقاط فوق حرف الثاء ونقطتان تحت حرف الياء وكسرة تحت حرف الثاء. في. طبعا هنا الياء في وسط الكلمة. الآن حرف الثاء مع الياء أيضا من المد بالياء ولكن بشكل آخر بهذا الشكل من أعلى السطر إلى السطر تقريبا، ثم نمشي باتجاه اليسار، ثم بشكل دائري ومائل إلى الأسفل، ثم نصعد بهذا الشكل إلى الأعلى. نضع 3 نقاط على حرف الثاء فوق حرف الثاء، وتحت حرف الثاء كسرة بشكل مائل من الأعلى إلى الأسفل، ثم نضع نقطتان تحت حرف الياء. ثا، ثو، في، ثي. الآن أعزائي سنتعلم طريقة كتابة كلمة فيها حرف الثاء. تعلمناها في الجزء الثاني من حرف الثاء، وهي كلمة أثاث. لاحظوا
كيف نكتب كلمة أثاث. نبدأ بكتابة الألف، طبعا تعلمناه سابقا، من الأعلى إلى الأسفل، ثم نضع الهمزة، تعلمناها سابقا بهذا الشكل، وأيضا نضع فتحة فوق الهمزة. نأتي إلى حرف الثاء من أعلى السطر إلى السطر، ثم نصعد بحرف المد الألف إلى الأعلى تماما. لاحظوا، نضع 3 نقاط فوق حرف الثاء، طبعا مد بالألف يناسبه الفتحة، ما قبله فتحة، ثم نكتب حرف الثاء في آخر الكلمة منفصل من الأعلى إلى الأسفل اتجاه اليسار، ثم نصعد قليلا بهذا الشكل ونضع 3 نقاط. أثاث، طبعا نكتب الكلمة عدة مرات. إلى هنا أعزائي نأتي إلى نهاية الجزء الثالث من حرف الثاء. بتمنى أنه يكون هالفيديو عجبكم، وإذا عجبكم ما تنسوا الضغط على زر الإعجاب وتفعيل زر الجرس، وشكرا للمتابعة، وانتظروني بحرف جديد.